عسلامة عسلامة شباب، حاليا من كوكب اليابان امام محطة اكيهابارا. زوز حاجات، كانك تحب اليابان وتعشق اليابان تكمل تتفرج، كانك ما تحبش اليابان direct اخرج من الفيديو من الاخر. Where did you get it from? I got it from the crane games. I got help like five times. Five times, so you paid a lot for it, I guess. 2,800 yen. 2800 for just that. خلص 2500 ين باش يهز، عرفت اللعبة تهز هذيك ما تهز شيء، هذيك تخلص ثمن الحاجة اربعة خمسة مرات. هم الالعاب هذه وما تهز شيء، راه تربح صحيح، اما لازم تحط حقها الحاجة اربعة خمسة مرات باش تنجم تربح حاجة. الانطلاقة نتاعنا باش تكون من المحطة هذه الرئيسية اللي هي اكيهابارا station، باش نمشوا نكتشفوا اكيهابارا كاملة. الحتة هذه يا شباب نتاع المحطة وين يخرج انمي جديد يحطوا له البوسترات نتاعها، تصور نتاعها كلها. ها جماعة تصور لهنا، وين يجي لهنا ديما فما حاجة جديدة، ديما فما comic خارج جديد ولا انمي خارج جديد يحطوا لها تصور نتاع لهنا قدام المحطة هذه بالضبط. باش تبعوا ال touristes يشوفوهم وين داخلين، كلهم داخلين البني هذه، البني هذه فيها برشا انمي، فيها برشا حاجات. اوه شنو هو الماكينة هذه؟ هذه ماكينة تبيع اوراق اللعب، حانوت كامل هذا يبيع اوراق اللعب. هذا اخويا اوراق ب 500 ين الوحدة، تشري ورقة على راحك، quarter quarter quarter. Comic، comic، تتفرج في comic. حاجة تخدم لهنا. لا لا، السلام عليكم. ديما كي نجي هنا الحقيقة نحاول نتوغل، ما نحبش نبقى في المكان اللي قدام station، نحب ديما نتوغل، نحب ندخل نمشوا نمشوا نمشوا، خاطر شفتوا اكيهابارا راه ماهيش الحوانيت اللي تشوفوا فيها يعني فوق الارض بركة، فما تحت الارض وتحت تحت الارض، من اعماق الارض فما راه حوانيت برشا touristes ما يعرفوهمش، لكن خوكم امين يعيش تو في اليابان هذوما قعدت نكتشف فيهم بالوحدة بالوحدة. اليوم شكون تفصيل ممل، بالتفصيل ممل باش تعيشوا معايا اللحظة. ما نحبش الحقيقة كما قلت لي ما غير ما نعملوا مونتاج برشا في فيديو، نخليه لكم réel على الاخر، ما حقيقي حقيقي تحسوا انتم رواحكم تدوروا لهني في اكيهابارا، فهمتوا؟ هذا هو الشارع كامل، هذا الشارع الرئيسي نتاع اكيهابارا، فهمتوا؟ لهني راه يجوا حتى كالكراهب ال modifiées والناس كلها موتوات وجو، راه كلهم يجوا لهني، حتى الفتيات تحسوهم كيما في الانمي، هاك تشوفوا قدام كله يجوا برشا ال touristes، راهم من احسن المناطق اللي جوها راه يجوا كان لاكيهابارا. هاك تشوفوا هذوما action figure، الكل figure كلها معبيه بال figures، راه اكيهابارا figures انمي الكترونيات، هذه هي اكيهابارا من الاخر. اوه اسمه الثمن راهو باهظ راهي هني، خاطر كلها يعني يجوا برشا touristes، donc يعني يستغلوا فيهم هني شوية، donc تلقى الاثمان كلها طالعه ياسر الفوق، فهمتوا؟ هذا يبيع لبسه هني مراول كل شيء. أوه. Dragon Ball، Dragon Ball، المريول هذا ب 3190 ين. زينا منها خرجنا، خلينا كملوا كملوا juste بشوي بشوي، نبدو من برا ونتعدوا لداخل، عمال نتوخلوا نتوخلوا، نحب نوريها لكم الكل يعني الاماكن الكل تكونوا واضحين. سوبر ماريو، وين سوبر ماريو؟ نسمع في الصوت هم شفتوهم؟ شفتوهم كلهم كلهم لابسين راهو كلهم هابطين من ال comic راه في اليابان. شوف الترام الفوق، شو ترام. الحاجة اللي جماعة باش يجوا اليابان يحب يستمتع اكيهابارا من غير برشا touristes، ننصحه يجي في وسط الاسبوع، يعني يجي اثنين ثلاث اربع خميس جمعة سبت، حتى تولي معبية برشا، يعني ما نتصورش تبدا عامل جو كي تتفرهد فيها، يعني تعال في وسط الجمعة من الاخر، ابعدوا على ال week-end. هذوما شادين الصف، مش عارف شو يدخلوا في بالي، فما restaurant زاد الفوق من هنا لازمك تشد عليه الصف باش تدخل له. باهي باش نتعدوا الاحسن، هذا كله moins 18 ممنوع تصور الداخل، ما يصور حتى حد déjà. باش تعدوا للدورة هذه، الدورة هذه تعجبني برشا خاطر فيها برشا حاجات. هذه pharmacie شباب لهني، هذه كلها pharmacie لهني، يبيعوا حتى سناكات وبرشا حاجات، حتى ال pharmacie تبيع راه figures صغار تاع انمي، كل قلم باهي، القلم باهي، donc يخدموه الناس كلها، فارماسيات يبيعوا انمي، الخضاره يبيعوا انمي، كل شيء يبيعوا انمي. هذوما gacha gacha سموهم بالياباني، واللي هي الالعاب كيما Kinder Surprise، تحلها تشريها فيها الشوكولاتة فيها شيء فيها حتى ماكله، تاخذها تلعب تحلها، يعني تشريها كعبوره كاملة تلقى فيها لعبه لداخل، تختار الانمي اللي تحب عليه بالضبط. مثلا باش ناخذوا هذه الثمن نتاعها 500 ين، يعني ما يقارب 3 دولارات، تحطها لهني وتدور هذه هيك وتخرج لك من هني. جربتها مرتين الحقيقة في اليابان، خوكم امين تاع اما برشا راك تحصل تبدا تشري تشري تشري، تبدا تحط فلوسك كلها تمشي في الحكايات هذه كل حاجة. تعجبني برشا في الثقافة اليابانية اللي هم يخلوا كل شيء يخلوه ياباني 100%. تو الثقافة نتاعهم فيها الانمي ومعبيه بالحاجات هذه، يخلي لك حتى ماكينات في الشارع البيع، حتى ماكينات تعليمية كل شيء تلقى يصور فيهم الحاجات يعني نتاعهم هم. شفتوا هذوما ماكينات البيع الالكتروني اوتوماتيكي، تاخذ بالكارت نتاعك تاخذ المشروب اللي تحب عليه، يعني في اليابان ما تعطش الجملة، تحس بالعطش. جونا ال touristes ماشيين على رواحهم وماشيين شباب كهو مروحين، زيدوا بحثنا شوي. هذه جيجو، تعرفوها جيجو كانت سيجا قبل، راه هاي يدخلوا منها هذوما كل الماكينات اللي تهز، هذوما ماكينات اللي تهز يحبوهم راه اليابانيين برشا. توا فارغة. الحاجة الباهيه اللي الواحد لاقي راحته يوريكم في الحاجات اللي يحب يوريها لكم، ما فماش لا touriste ما فما حد يقلقني خويا، وحدي ندور وحدي في الترا نكور وحدي كما يقولوا. او يلعب هذا، باش يلعب هذا باش يهز زعما يربحها ولا لا؟ صعيبة شوي، يحطها لك ديما على الحاشية باش ما تنجمش تربحها، كما تلعب خمسة ستة سبعة مرات باش تنجم تربحها. يلا هاي هز هز. حط فلوس ومشيت على روحها ما ربحش. هيك تلعب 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 باش تربح كعبه في الاخر زوز. كاو ما تحط برشا راه فلوس. الفازة نتاعهم يحطها لك على الحاشية بالضبط باش انت تقول هذه نجم نهزها، ما تنجمش تهز. شفتوا هذه وين محطوطه؟ على الحاشيه، محطوطة بالضبط، هي مخده هذه. Thank you. هو هذا يلعب touriste، اظن يلعب لهني. هزه يهزها زعما؟ لا لا، صعيبة صعيبه. هذا اسهل وحدين اللي يحب يلعب في الحاجات هذوما. تعرفوا فما مرة جيت لل crane game هذه، حبيت اسالهم، قلت لهم برجولي يعطوني اناهي اسهل واحدة خلينا نلعب فيها. قال لك هذوما الصغار، هذه هذوما حاجات صغار هيك تنجم تهز. يعني شوف هذه الثمن نتاعها، تلعب مرة بركة ب 200، يعني 0.6 دولار. تهز هذيك تقربها شوية مرتين 200 ين تهزها تربحها هذيك عادي. هذوما الصغار هذوما تحب تلعب فيهم تربح، جيل الصغار هذوما. الكبار هذا لا، شاهي حاجة تحسها رزينه وغاليه راهي impossible تهزها. خدمة خدمه، هما يخدموا هني، يجي يحطها لك على الحاشيه، فهمت؟ صعيبة الحقيقه، الهزانه بتاعها صعيبه. شوفوا هذوما محلاه، شفتوا الفقر هذوما مازال يعاود يلعب، شفتوا يعاود يهزهم مرة ولا صعيبة صعيبه. Okay. يلا نخرجوا من غادي. خلتها يعاود يلعب، مازال يلعب، جيت لمرتين اخرين. معناه كل لعبه بركة ب 500 ين وما يربحهاش. راه يحط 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 يحط. ساعات شفت مرة فما ناس يمشوا يلعب، تلقاه خمسة ستة مرات ما يربحهاش، يمشي يكلم اللي يخدموا غاديك، يقول له بالله قربها لي شويه، راني شوفني قداش خلصت فيها، هيك زودها لها شوية باش انا في الاخر يربحها. هذه هي، شفتهم مره، مش ديما يعملوا فيها، يعملوا فيها كاليابانيين على فكره. انا حاجة لكم انتم كانت touriste تجي لهنا تلعب، تنجم راك تقول له يزودها لك شوي من الاخر. هذايا شوف هذايا شهي، ندخلوا نشوفوا ايش فيه الداخل. شفتوا راه فما لوطه والفوق راه هاي برا، لقينا نطلعوا نطلعوا وين نطلعوا نطلعوا نشوف شلون. شفت الدروج كيفاش مزين شباب، شفت الدروج قداش مزين وكله الوان. حاجات الا 18، يعني سامحونا شباب. كملوا نطلعوا الفوق. هذوما الالعاب هذيك ما نجمش نصوروا في الطاقة ذي، الا غالب كلها حاجات خايبه. تعرفوا اليابان، الثقافة اليابانية معبيه بالحاجات هذه، يعني كي تجي اليابان تلقاها في البلايص الكل. مش عارف وين ماشي يعني. نخرجوا نخرجوا، سامحنا خويا دخلنا بيكم في بلاصة خامجه غلطه. لا غلطنا غلطه غلطه مطبوعيه شباب، غلطه. غمضونا عيونكم. هاي صحيت انا خرجت. والله تعرفوا ما قليل راهو نجاها نلقى فارغه، في العادة تبدا معبيه معبيه بال touristes لين ما عادش فيها معناها على الاخر. شفتوهم الملصقات هذوما الورايه، صغار اليابانيين نقرا فيهم الفترة هذه الكل هابلين عليها، طالعه برشا هذوما، يلمدوا فيهم ويتبادلوا فيهم، عرفت كيما اوراق بتاع اللعب، فهمت؟ هذا شنو هذا؟ box هذا ترى حطوها هيك اضربها اضربها. اي حاجة عندي في الدار électronique، câble، كاميرا، PC، اللي تحب انت، الكل شاريهم من اكيهابرا، الكل من اكيهابرا. خلينا نعملوا طله نشوفوا الاثمان نتاع التليفونات. هذا يبيع PS، PlayStation، يبيعوا تليفونات و Nintendo Switch، كل شيء. هما الايفون هذوما من هني الايفونات، وفما سامسونج زاد من هني. شفتوا من هني كلها سامسونج هذوما الكل. الاثمان فما رخيصة يعني 90 50 دولار يجيبك تليفون عادي. فما الاثمان، فما الطالع فما الهابط. ROG هذا ملا ولا ROG. جاني قال لي ما تصورش، ما يسالش، انا صورنا شوي شوي وكاو. وشفت الزنقة هذه شباب، مازالوا فما زنقه اخرين على اليمين وعلى اليسار، معبيه معبيه راهو ما لا نهايه. شباب هذه تجيب في الزبائن للكافيه، راه حاجة اخرى لا. فما برشا ناس جو اليابان يعطوا في برشا معلومات غلطه، يقول لك هذوما يخدموا حاجات اخرى. لا لا، هذوما يخدموا في مقهى ياباني، يجيبوا يعني كزبائن، كاو يجيب زبائن للكافيه. يعني المقهى فيه شوية يعني انمي، ويعملوا لك كيما show ويرقصوا وحكاية هذيك، ويعطوك مشروب وكا تخرج على روحك، يعني عادي. الناس كلها تنجم تجي، نجم يدخلوا صغار ولا كبار عادي. هو تخدم في هذه هاي اسمها Made Dreaming، هذوما هما الشركة هذه موجودة في برشا بلايص على فكره، خاصة في الليل يكملوا الخدمة اليابانيين الكل يجوا لهنا. راه هو منين نشري في الكوابل نتاعي، حاجات électronique نشري فيهم من هني. هذا الكل shop هذا يبيع برشا فازات. صار ما نجمش ندخل نصور غادي خاطر الموسيقى فيها copyright على غالب. اما كلها كوابل électronique، اما ما همش original راه. اما برشا حاجات عندها راهو مقلده، ما يعني يرد بالكم كي تاخذوا. يبيع يعني الحاجات امورها واضحه، نقولوا يابانية ولا حاجة مصنوعة في اليابان ولا مصنوعة في دول اخرى، اما يبيع برشا حاجات زاد مقلده من الصين، فهمتوا؟ شنو هذا؟ كوتوبوكيه. اي ندخلوا اي هكا معنا. شنو ايش عندهم هذا؟ نظام كالعادة انمي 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 في البلايص كله، حاجة غريبة اليابان. برشا touristes لهنا زاد شوفوا في الانمي. ايوا سيدي، هيا برا قلنا السلام عليكم، فهمتوا شو تبيع ولا برشا حاجات ما نعرفهاش. اخوكم امين لا غالب، العم امين برشا حاجات ما يعرفهاش. نعرف شوية انمي، ما فهم برشا حاجات طالعه جديدة ولا غالب. كبرنا. كبرنا كبرنا وكهو. خلينا لكم ليكم انتم تو الجيل الجديد، اكتبونا في الكومنتات كان عرفتوا حاجة ولا حاجه، اكتبوا لنا الاسامي نتاعها. برشا حاجات جديدة الحقيقه، معناها ما عادش واحد يتبع في الحاجات هذوما. دخلنا واحد في العمل، كل يوم كل يوم واحد يخدم كهو، على غالب ويهبطوا راه كل يوم الانمي هذاما، كل يوم كل يوم فما حاجة جديده، كل يوم فما حاجة جديده. ما عادش يعني ما c'est وكاو نتاع صغار. تجيني بوكيمون نقول لك ايه بوكيمون نفهم فيه، هكا حدنا. Final Fantasy، ايه حسرة يا حسرة، كنت نلعب فيها هذه Final Fantasy، يا حسرة. ايش قلت لكم؟ اني قلت لكم في اكيهابرا فما برشا shops موجودين تحت الارض وفوق الارض، فما برشا shops مش مكتوب عليهم بلاكه من برا، يعني ما تقدر تمشي عادي ما تنجمش تركز. منهم كيما ال shop هذايا من هني، فما زوز لهني ما مش عاديين، اكتشفتهم بالزهر والله. متعدي خاطر واحد باش يتعدى يبقى يشوف الفوق يمين ويسار ما نجمش يعرف. كيما ال shop هذايا، تفرجوا. ايواش، go up to the stairs. هيا ندخلوا. ايش فما هني؟ هذا منصور الكل انمي. こんにちは. شفتوا كيف؟ هذا اللي هني سهلة، حكاية فارغة. هاك تشوف هاك تشوف، ذي في بالي دخلت له مرة ولا مرتين. ربي معك صاحبي، ادخل اشري. البنية اللي بعدها اللي هي هذه، ال shop هذا برشا ما يعرفوش اسمه، Super Potato، Super Potato اسمه Super Potato. هاي ندخل. يعني واش تدخلوا؟ شفت يعني ما يجوش راه برشا، راه يعني ما تعرفيش تجي touriste باش يقول لك ندخل هني ايش فما برا. هاي هذا فما اسانسير، هو ما مساش، خلينا نطلعوا بالدروج. هاي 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 هاي، فيس فيس فيس، هاي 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 هاي. فما شوي touristes مش برشا. شيخين شيخ شباب. ايوه شي سيدي، قلنا السلام عليكم، رمضانك مبروك، كل عام وانتم حيين بخير. اشبح سيدي، Game Boy، شفتوا Game Boy؟ شكون عندك ال Game Boy؟ شوفوا الثمن، هذا ال vintage اللي قدم على الاخر، ثمنها 300 دولار تقريبا، 34 الف ين يا صاحبي. هاي يبيعوا كاسيتات القدم، شفتوا الكاسيتات Final Fight، حتى كاسيتات غاليين راه، 2000 ين تقريبا، يعني 15 دولار، يعني كاسيتات قدم برشا. اوه Donkey Kong، ايه حصل فكرتوه Donkey Kong يا جماعه ملا ولا. شوف هذا عشق كل واحد يحبك، الاتاري، نينتندو القدم، Game Boy. ايه ايه ايه، جيت تلعب تنجم تلعب. شنو هو؟ malfunction، ما يمشيش. تنجم تلعب ساعات يحط لك حاجات تلعب، حتى تلفز حاطهم قدم. وين فما مانيتات؟ ايه Sega، ايه شفتك ال Sega القدم، كل شيء قدم. نجي لهنا تشيخ يا جماعة، Super Mario من فوق تشري. مازالوا راه في اليابانيين، فما برشا يابانيين وناس يعني تجي لهني بالذمة للمكان هذا باش يشري الحاجات القديمة، لعب القديمة هذا. عندك manette لهني، ها شفت ال manette؟ ها ما كان يمشي، انا نفكر نجي ساعات نلعب شوي لهني ولا هني. ترى تمشي ولا لا؟ start. شيء قاسم خطرة اثنين اليوم ما يجوش برشا يعني ناس هيك. علاش؟ شوفوا هذا بباكوه كامل، حتى الباكو قديم، شفته من هني دي اصفر. Nintendo 64، ايه Nintendo 64 يا حسرة. Ninja Turtles، كل شيء، حتى التلفزة حاط قديم. كمل نمشي نطلعوا للطاق بعدها، حتى الطاق بعدها في حاجات اخرين. يلا نطلعوا الطاق بعدها. هذا ما في بالي الطاق في PlayStation، هما اربعة ولا خمسة طيقان. يعني ننصح كل واحد يجي اليابان لازم يدخل البوتيك هذا، اسمه Super Potato في قلب اكيهابارا. هاي يا سيدي، قلنا السلام عليكم مرة أخرى. ايش فما؟ ايش عندكم؟ ايش عندكم؟ هذا PlayStation، الطاقة دي كلها PlayStation. شفتوا عندهم برشا مانيتا، حتى مانيتات القدومة نتاع PlayStation تلقاهم راه، شفتوا؟ اهم ب 4000 ين، علاش مستعملة ب 4000 ين؟ يعني 35 دولار عليه، ياسر غالي. عندهم gacha، gacha اللي قلت لكم عليها، ما هم على فكرة الكور اللي قلت لكم عليهم تشريهم تدور وتخرجها ب 500 ين. هي الكرة هذه شفتوا فيها لعبة ولا فيها حاجة؟ هم حاط لك هني فما مانات صغيرة، العاب العاب. هذوما كلهم سيديات PlayStation 2، Final Fantasy، ايه حسرة، original هذا، كل شيء من قلب اليابان. هذوما يقروا في ال lycée وجايين هني يشروا PlayStation. هذا PlayStation. إيه فما برشا العاب يابانية ما وصلوناش حني جمله، يبقوا كان في اليابان. ايش فما لهنا؟ كيف كيف هذوما، كيف كيف PlayStation، Samurai Spirits. اوه هذا قال لك عندهم PlayStation 2 عنده، هم عندهم مانجا زاده. هذا مراول زاد كيف كيف. Partie هذه كلها يبيع مراول، لازم تشري مراول يعني souvenir، تشيخ روحك، امورك واضحه. كل شيء كل شيء PlayStation، العاب PlayStation، كل شيء PlayStation. فما Nintendo DS، الكاسيت الكاسيتات تاع Nintendo DS صغار، تعرفوهم اكيد تعرفوهم. شكون عنده Nintendo DS يكتب لنا في الكومنتات وشنو احسن لعبه تلعب فيها. مازال عندكم؟ مازال يمشي لاباس عليه Nintendo DS؟ قديم Nintendo DS. باهي، هذا الطق الثاني، هذا طق ثاني حسب ما فهمت. هذا هو، نطلعوا الطق اللي بعده. نتفكر اخر مرة جيت فما طق تنجم تلعب الالعاب القديمة هذوما الكل، تخلص سكه، عندهم ماكينة كبيرة تخلص وتلعب، فهمت؟ شبيه هذه النرفزه؟ تحب يروحوا؟ تبكي والله تبكي. لا تبكي، ما خلا ما حبش يشري لك. ها هاي يا سيدي، يا صغار يلعبوا. How did Isaac beat you? ايه حسرة، عرفتوها هذه؟ ليه برشا ما جيتش لهني. راه Capcom، Capcom تفكروها؟ تلعب هني تحط ب 200، ها ب 200، 200 تلعب على روحك. اما الالعاب يا صاحبي، يا حسرة. شفتوا حتى البطونات هذول ماكينات قدم برشا راه شباب، وفما كعبات ساعات يفسدوا يعاودوا يصلحوهم، كيما مثلا فما واحدة فاسده، هذه نعرفها فاسده، هذه فاسدة من ابد الابدين. هذه هذه ديما طايح من هني، تعدوا من هني، نفس الماكينات يعني هني. راه كيما قلت لكم في ال week-end، في اخر ايام الاسبوع، راه ما تلقاش، هذه كلها معبيه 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 على الاخر touristes. توا فارغه، وحدي نلعب كيما نحب. هي King of Fighters، ايه حسرة، فكرتوها هذه؟ زادة نسيت اسمها هذه، تفكرون اللي يعرف اسمها يكتب. ايه حسرة، Super Mario. فارغة والله، حاجة باهية فارغة. شوف، أول مرة في حياتي نشوفها فارغة. هاي هذا هو ثلاثة تيقان، اللي يحب الحاجات القديمة والحاجات ال rétro كلها يجي لهنا يشيخ يشيخ يشيخ. تنجم تشري، راك تشري كل شيء، كل شيء تنجم تشري، حاجات قديمة، حاجة جديدة، كل شيء موجود. اما لا PlayStation 4 ما عندهمش، راه كان من 2 1 حاجات القديمة. تحل l'ascenseur، l'ascenseur صغير صغير l'ascenseur. بشوي بشوي بشوي، شفته مصغرة. يه في الطق الثالث والثالث والرابع والخامس، هم الطق الثالث، هم ثلاثة أربعة ثلاثة. تيق تسكرش بينا، باي باي، الحمد لله. هذه تسكر بيا، هذا اخوكم امين. ما عادش فما شيء باش تكلم، l'ascenseur قديم وكل شيء قديم، بنية قديمة، فما حد شيء. رجعنا خرجنا على الكياس هذايا ونخرجوا على الشارع الرئيسي، الشارع الرئيسي وفي برشا حاجات زاد، اما الشارع هذا زاد مهم برشا. تحب تجي لاكيهابارا لازمك تجي للشارع هذا تكتشفه. فما shop شباب، شفتم الزنقة هذه؟ تدخل مقابل ال restaurant هذا، تدخل فما shop لهني ما يعرفوش برشا، يبيع figures رخاص برشا. راه يعني كي تقارنهم مقارنة بالاخرين هذوما تلقاهم ارخص. شفتوا best price 2000 ين، هذاك كي تمشي للاخرين تلقاه 4000 ين، 5000 ين، فهمت؟ برشا ما يعرفوش ال shop هذا، يتسمى جديد شوي. شفتوا كيف يبيع حتى الكوارط، كل شيء فارغ تو، ما يعرفوش برشا راه والله. هذا يبيع ارخص من الاخرين، يكسر السوق، كسر عليهم السوق الاخرين الكل. تتمشى لهني تحس روحك في راحة نفسية والله. نجي لهني خويا، حتى ما تشري شيء، تتفرج بركة، تتفرهد، تشيخ، تعمل bon كيف في مخك. تفكرت حاجة مهمة باش نقولها لكم، Tokyo Radio Department Shop هذا معروف برشا، في برشا حاجات، برشا حوانيت الداخل، في برشا محلات يبيعوا تليفونات. فما جماعة هنود يبيعوا لهني، ورد بالكم تاخذوا منهم تليفونات. والله نقول لكم شكون بالضبط، اما برشا يبيعوا تليفونات فيهم، مش برشا هنود لهني، رد بالكم تاخذوا منهم، يغشوا يغشوا. تحس تليفون الثمن نتاعها باهي، ما الغش على الاخر، الرحمة لا. برشا لهني، من المستحسن ما حتى الفوق والوطر، من المستحسن تاخذ من يابانيين كما هذم اخوي لهني يابانيين. خذيت منهم مرة تليفون زاد من هني، هذوما باهين يابانيين، امورهم واضحه، ما يغشوكش من الاخر. هذه واحدة من الحاجات اللي تعجبني في الثقافة اليابانية، قال لك من غشنا فليس منا. خويا جوهم باهي، تليفونات امورهم واضحة، كل شيء امورهم واضحة. خذ ديما من ياباني، تجي اليابان تاخذ من يابانيين، ما تاخذش من هنود ولا يعني حاجات اخرين، خاطر اليابانيين راهم يغشوكش. الباقي يرجعوا لك مراقل، يقول لك التليفون شنو فيه شنو ما فيش، يعطيك score، تلقاه score A B C D، score تلقاه A تلقاه مستعمل شويه، B واكل على راسه شويه، C مدمر، يعني يعطيك بالضبط شنو فيه، ما تكسرش راسك برشا. خذوها نصيحة من اخوكم امين، خاطر جيت مرة اخذت التليفون وما جيت اليابان، الحقيقة غشني، ما قاليش ال batterie نتاعه واكل على راسه، ما قاليش، قال لي هذايا رخيص وخوذه واد، غشني فيه ولد الحرام. هلا غالب واحد يجرب وكاو. رجعنا للشارع الرئيسي، ها وزادوا حلوا لهم واحدة أخرى، هذه بنية جديدة، لا والله ما نعرفهاش. زادوا حطوا لهم ماكينات نتاع اللي تهز هذوما لل touristes، ها حطوا لهم واحدة معبية بالسناكات اليابانية، هذا ما تهز زوز ثلاثة، أكيد راك تطيح زوز ثلاثة، الثمن نتاعها 10 ين، راه هيك تلعب أنت ب100 والله ب200 تلعب. كملوا نمشوا، هذا كل على الشارع الرئيسي، يمين ويسار راكب كيف فما غادي انمي، برشا حاجات يعني الكترونيات كلها. شوف هذا شنو هذا؟ هذا فيه برشا تيقان، هذا فيه ثمانية تيقان، ما نجمش ندورهم الكل. Anime game، video game، كل شيء. ندخل شوي لهنا. مش فما كل شيء. شفت مانجا زاد، مانجا، يشوف السيد المانجا. هذايا بوكيمون لهنا، هذوما figures لهنا، ولا او معبية بال figures. جوكم عادي يا شباب. سموا لي، اكتبوا لي في الكومنتات شنو الانمي اللي تحبوهم، الحاجات اللي تحبوهم لهني، شنو تحبوا نوريكم زاد اخر. ان شاء الله نعملوا فيديو اخر زاد لهني. شو هذه لابسه لهني زاد، تبع في اليابانيين، عامله شعرها ازرق وشيء، عايشه الجو، عايشه اللحظة نتاعها. تجي لهني touriste، جماعة مش جماعتين، تحط برشا فلوس، تمشي تروح على روحها، تعيش اللحظة كامله، فهمتوا؟ كيف كيف هاي، نخرج كلها كيف كيف. هي جاية تشري، عشقها عشقك، شايخه عليها مدى. هو لهني كيف كيف، كلها كيف كيف. والله برشا ما نعرفهمش، سامحوني شباب، سامحوني. يا كيميتسو نو يايبا هذا نعرفه، خاطر ضرب عم نول، وليت عم نول ضارب برشا ياسر ضارب، مازال action figures، عرفت؟ هلا نكمل نمشوا. هذا تماشي نيشنز، تماشي نيشنز هذا كيف كيف حتى هو، اجواء يا دنيا دنيا. هذا دراغون بول، دراغون بول، ايه دنيا يا شباب. هذا يا خويا نعرف الحلم تاع برشا تجي لهنا، هاني نحاول نقرب لكم ونوريكم وتعيشوا معي اللحظة في أكيهابارا قلب اليابان. tax free 10%، معناها كي توري باسبورك راك تعطي 10% off، معناها ما تنساش تجيب باسبورك معاك بالطبيعة، تجيب باسبورك معاك باش تاخذ 10% off، تربح فلوسك خويا في جيبك. هكا صورت شوية، خرجت، قال لي لا صور تصور، اما فيديوهات لا، فيديوهات لا. حاجة شباب اخرى، شفتوهم ال shops هذوما اللي يبيعوا برشا، تلقاهم على الشارع يبيعوا حاجات على ال touristes، راهم غاليين برشا، من غير ما تشري منهم. تحب تشري حاجة عجبتك خذها لروحك، اما الناس اللي عندها budget معينة جاية بها اليابان، بدك تاخذ من الحوانيت هذوما اللي يبيعوا souvenirs برا في الشارع. الثمن نتاعها مش باهظ بركة، نار، عرفتها؟ نار، وكل فلوس تحطها معاها النار. فيكم شوية حاجات، يبيعوا برشا حاجات souvenirs، شفتوا؟ يبيعوا سيكان، يبيعوا برفانات، يبيعوا برشا حاجات لهني. حتى يخدموا هني برانيه، عاطينهم بالعاني انا باش يجيبوا لكم ال touristes ويحكوا معاهم بال anglais، خاطر اليابانيين كعبه في الياباني. شفت؟ يبيعوا souvenirs من النوع هذايا، معناها حاجات عندها علاقة باليابان، والثمن غالي على الاخر. الحاجة الباهيه اللي شفتها في الحوانيت هذوما شنو؟ عندهم ماكينات، مثل كيما ماكينة طيب الروز، تلقاها ال voltage نتاعها تمشي كان في اليابان مثال، ما تمشيش عندنا في تونس. هذوما يبيعوا international، هي تلقى خو ماكينة نتاع روز تمشي لك 220 فولت، جوها باهي، يعني ما تسحقش تبدلها ولا حاجه. هذيك الحاجة الوحيدة اللي شفتها باهي. يحب ياخذ حاجه، ماكينه، حاجه، ياخذها من ال shops هذوما مرقلين. فما طيارة متعدي، وين مشت؟ فمش طيارة، اسمع في صوتك. ها هي هي، شوفوا شوفوا شوفوا، حسها خارجه من اللعبه، هو حسها خارجه من اللعبه. كالعادة ما زلنا في شارع رئيسي، كلها بنيه بجنب بنيه. هذول البنات العاليين كلهم كما تعرفوا، كلهم راهو العاب والعاب اللي تهز وتشري انمي. هذوما هما كيف حتى ال shops هذوما. باش ندخلوا تو لهني نشوف ال shop هذوما، ان شاء الله ما يقوليش نحي التليفون ولا الكاميرا بركه، ان شاء الله ما يقوليش ما تصورش. كيف كيف كل انمي لهني. شم هني تطلع فوق، هما الدغرقات اللي نحكي لكم عليهم، اللي هما تحت الارض شباب. قاعد لهني، امشي امشي صاحبي امشي، بطلت تحبش اللي تحت الارض، تدخل تلقى حاجه، ادخل ادخل، ما يهمكش، انطلق ديما لقدام. استنى شوفوا ايش فما. الطيقان، وين الطيقان؟ هم شفت، والله شفت. ما نطلع الخامس هاي، شوف ايش فما في الخامس. هم الخامس يقول لك تشيكاوا. لا حشيش بتشيكاوا، استنى، تشيكاوا هذه هذا تشيكاوا، فك اخطاني منه. اعطينا اكيبا figures، هذا هم ماشيين هذه. اعطينا الرابع، هاي اطلع بينا الرابع. قال لك فيديوهات لا، برا برك. انا في message على خاطركم شباب، اشتركونا في القناة يرحم والداكم، كهو هذا هو المطلوب، هذا كهو. لا استنى، التصوير سري تو. هم كلهم figures، هذول كلهم حايدين هذول. والله هذا كله تصوير سري. خلينا نحاول نوريكم شو فما اخر هني. عندهم figures spécial، هذول ما شفتهمش الحقيقة في بلايص. شوفوا هذول احلاهم، ما شفتهم في حتى بلايص، شفتهم كان هناك. علاش ممنوع اللي نتصور؟ ما يسالش برك في برا برك. والله باهي، كملوا ننطلق. وين يز يقول لي برا خرج طردني. وين وين؟ نخرج على روحنا نمشوا. كلها كيف كيف، هذا الطق الثالث كيف كيف، الطق الثاني كله ون بيس ناروتو. نمشوا الطق الثاني، نمشوا ون بيس ناروتو. نعرف جوكم جوكم عاد جوكم. يلا تصوير سري كالعادة ممنوع. هاي سيدي شو كله حي لهني ولا هذوما عندهم figures غاليين شوية الحقيقة، ال figures هذوما غاليين، كبار على الاخر، حتى في الحجم كبار. 2300 ين، هذيا مش غالية برشا الحقيقة. كل صور هذوما كبار، figure كبيره. اللي يحب ال figure الكبيرة يجي ال shop هذا. كلهم ناروتو سيدي، 4500 هذه condition، وفي وحدين مستعملين. ما شاء الله، طيحتها البلاره، كسرتها شوي. خلينا نتعدوا، نحب نخرج، نحب نخرج. سامحنا شوي ولد، يا ولد، قعدوا نخرج على روحنا من هنا. الحريه. الحاجة في المحلات هذوما الكل ما تعجبنيش، صغيرة برشا. المحلات هذوما الكل صغار، وتلقاه طاق اثنين ثلاثة اربعه، وكلهم انتقاط صغار صغار، ما عندهمش ياسر، عرفت؟ كلها اكتظاظ هنا، اكتظاظ برشا. هاو حتى هذايا كيف كيف هذا، شفته؟ هاو شفتوه ال shop هذا؟ شفتوه؟ هذا هو ال shop، الطق الاول، الطق الثاني، الطق الثالث، الطق الرابع. شفتوا من صغارها البنية هذه هي برك، الريحة هذه برك، هذا كلها تابع بعض. هذا من هني مطعم، مطعم هيك مطعم، شفتوا كامل؟ يعني مقسمة، حتى البنية مقسمة زوز ثلاثة أربعة، يعني محلات بجنب بعضهم. هذا الكل يبيع برشا، شو اسمه هم، المانجا، الكوميكات، كان مانجا، الكتب باش تقراهم، فهمتوا؟ هاي ندخلوا، هاي شوفوا شوفوا شوي شوي. لهني كلها مانجا، اللي عشاق المانجا يجي لهني يشوف المانجا. شفت المانجا؟ هذوما كلها مانجا شباب. فما مانجا خايبة زادة، راه معناها حاجات تاع ما تتشافش. غطونا بركة، غطونا غطونا، نوري فيكم شوي من بعيد من بعيد، فهمتوا؟ هذا ما مانجا، فما العادي، فما المش عادي. ها هاي نسكم بعقولكم شباب. حاليا شباب خلينا نخرج على روحنا. هذه تخدم على روحها، يعني غطت وجهك. انت تزود بحثهم، هم تغطي وجهك، مش ممنوع راه. باش نكونوا واضحين، مش ممنوع تصور في الشارع. عندك حوانيت ايه يقول لك ما تصورش، اما في الشارع راه بلاصة publique، ما تصور، صور فيها كما تحب، يعني حتى حد ما يلومك، فهمتوا؟ هي في الشارع donc تتحمل مسؤوليه. donc هي خاطر شفتوا برشا، مثل شفتهم البنات هكاما، برشا تلقى الوضع نتاعهم خايب، ما يحبوش يشو ماليهم يشوفوهم، خي يخدموا بالسرقة لهنيك وشيء. في الثقافة اليابانية تسمى خدمة خايبه، فهمتوا علاش؟ إيه، شنو هذا هنا؟ هذا ما خويا من احسن الشوبات نحبهم. هذا جاليريا، هذا يبيعوا بيسيات، بيسيات. شوف الكعبة هذه، Monster Hunter، ولا boîtier بركة راهي غالية على الاخر. هذه gaming، هات كرسي يعمل كيف هذا. اوه جاليريا، ما عادش لاقي الكلام هني، ما عادش يتكلم الواحد. يجيني يقعد غدوه صباح يخرج يلعب يلعب، تنجم تلعب المانات هني، شفت؟ نجم تلعب كلها بالياباني، العاب برشا يابانيين. باقي الواحد موش مصدق اللي هو في اكيهابارا وما فمش برشا touristes. والله الحلم نتاعي هذا، واحد يجي لهنا مش معبي. هذه زنقه اخرى كيف كيف، احنا رانا متوغلوا، قاعدين نتوغلوا، كلها زناقي، كلها كيف شبه لبعضها. معناها انت ادخل من الاخر، وين تمشي وين تمشي وين تلقى موجود. شفتوا هذايا مثال، هذايا anime shop اكيبا تحت الارض، هذا ما يفوقوش بيه برشا touristes. هيا نمشي، هيا سيدي، نلقوا دغراقه ندخلوا فيها. احنا ديما قدام، خوكم امين مع خوكم امين، العم امين ديما قدام. هاي سيدي، قلنا السلام عليكم. ايش عندك انت هنا؟ حد شيء؟ عندك الثمن من غير ما تشوف هذا ولا كيفاش؟ طيب تشري، هو يعطيك الثمن تاعها معظمك، هو تشري، نجمش تشوف. عم ورينا خلينا نتفرجوا. هكاك نشرو قطوس في شكاره، ها قطوس في شكاره عملتها مرة في حياتي، ما عادش نعاودها. تو نحكي لكم عليها في فيديوهات جاية. قطوس في شكاره جاني، حاشاكم، قطوس زباله. بي هلا كميون كيفاش rose، ما لا ولد انها اليابان يا ساده. هذه لابسه كيمونو، كيف تجيب في زبائن، مغطيه وجه. هذه زاد مغطيه وجه بايبين. فما shop اخر من هني خذيت منها برشا تليفونات. وين وين وين؟ هو هذا يبيع زاد تليفونات رخيصه، جاي في زنقه حتى هو قابل Super Potato. شفتوه Super Potato؟ دخلنا من غادي. ها وين Super Potato؟ نجوا هني تلقوه. هاي سيدك وسيدك، هاي سيدي برا. قلنا السلام عليكم. كلها كوابل، كلها تليفونات مستعمله. شوف يا سيدي الدنيا ملا ولا. juste نوري فيكم هما، شفتوا التابلتات والبيسيات؟ على من ترضى؟ شفتوا؟ برشا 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 برشا. هاو التليفونات المستعملة زاد هني. هذوما التليفونات هما تليفونات يابانيه، هذا ما همش ما ماركة مش معروفه، تليفونات يابانية نتاع خدمة هكا، نتاع عسلامة عسلامه. شنو هذا؟ كاميرا، يبيعوا كاميرا. واو تشبح سيدي، والله يبيعوا تليفون كاميرا. هذا شنو هذا؟ شنو هذه؟ manette، شو حيط شد هيك تلعب. والله باهي هذه manette، ومنه يمين ويسار زاد، clavier واحد يمين ويسار، clavier منه من هنا. ما تليفونات هذا خويا زاد التليفونات هذا فيما سامسونج، فيهم اللي تحبوا انتم. سوني اللي تحب انت. هاو سامسونج قداش هذا؟ Galaxy S10 Plus، هذا Galaxy S10 Plus، الثمن نتاع قول 180 دينار. هاو في ضربة صغيرة هيك من هني، وتنجم تجرب على راحك وتشرجي على راحك قد ما تحب. كدس راه معبي، هز يرحم والديك. فما حتى ب 500 ين، فما مخلطة، ناس تجي هنا تشري كل شيء. هذا هو شباب، منين يجيبوا لكم في التليفونات؟ من الخارج، من الخارج يجيبوا لك تليفونات من الخارج. يقول لك خويا هذا جابوا لك خالك، ها يعمل كيف هو شاريه بدينار. والله العظيم، والله والله. تعرفوا اكثر حاجة نفد منها خويا؟ الاستغلال. تلقاه في يجيب لك خويا للبلدان نتاعنا، تلقاه يسكن البرة، ها يجيب لك في تليفونات ويقول لك هذا راهو عسل ومش عادي ويمشي اموره واضحة وكل شيء، يمشي اموره واضحه، ما راهو شاريه بدينار. حط في مخك باش تشتري تليفون راه importé، من الاخر نقص ديما 200 دينار، 300 دينار، حسب ما شفت الاثمان. مثل تو في تونس، الثمن نتاع التليفون في تونس ديما زايد 300 دينار، 400 دينار على الثمن نتاع العادي موجود في اليابان. مثال تليفون مثل تاخذه ب 500 دينار انت في اليابان، تمشي في تونس تلقاها مثال بمليون زايد ولا ب 900. ديما نحي اللي يقول لك خويا، يجيك خالك يقول لك جبت لك تليفون اللي كنت بخطف باللي كنت اخويا ب 600 دينار، نقول له لا، نشري منك ب 300. فهمتوا؟ هذا هو. ايواش، اي يا سيدي، هذه دورة خفيفة في اكيهابارا، cadeau مني ليكم في اكيهابارا. اي يا سيدي، ان شاء الله تكونوا عملتوا جو واستمتعتوا بالجولة الخفيفة في اكيهابارا هذه. شباب، الفيديو ده صار تعبني شوي في المونتاج، مش نعمل برشا يعني مونتاج وموسيقى وبرشا حاجات، اما ان شاء الله باش تكون طويل شويه. عملوا لنا اشتراك في القناة ومني لكم الاحترام الدائم. مانيش عارف حتى كيفاش نتكلم، والله والله كان تفرجوا فيه مرة أخرى. هذا هو، هذاك هو. هيا نقول لكم السلام عليكم، ان شاء الله نهاركم زين.